According to a senior Palestinian official, over 100 Palestinian athletes are preparing for the 19th Asian Games, which will open on September the 23rd in Hangzhou, East China's Zhejiang province. They're looking forward to this high-level sports event. لا أنا شخصياً أول مرة بروح بزور دولة الصين الشعبية، وراح تكون أول مرة بكون هناك. بعض اللاعبين اللي موجودين زاروها قبل هالمرة بمناسبات مختلفة. انطباعنا بتوقع يكون في تنظيم عالي المستوى للدورة، لأنه كل ما تم المرور عليه من خطوات مع الأصدقاء الصينيين فيما يتعلق في التنظيم والتسجيل والمواصلات وكل هاي الأمور كان واضح جدا وما كان في أي مشاكل. فتوقعاتنا يكون في تنظيم عالي جدا للدورة الآسيوية. الصين تستضيف دائما ميجا ايفنتس، أحداث رياضية كبيرة جدا ومهمة جدا، ودائما ما تبدع بالتنظيم. وكمان مرة هذا إشي يعني خبرة الصين في الاستضافات خبرة كبيرة جدا جدا يعني. وهذا إشي إحنا لامسينه يعني من خلال الطواقم اللي بتتابع مع الطواقم اللي هناك في اللجنة المنظمة. يعني ملامسين إحنا قديش في تدقيق على التايم لاينز، الديد لاينز، كيف كل شيء واضح، كل شيء له علاقة بالمواصلات، بالشحن، بالاكوموديشن، بالإقامة، بالأكل، بالشرب، كل شيء واضح. لذلك ما أتوقع يكون في أي مشاكل في التنظيم، وأتوقع قدرة عالية عند الصينيين في تنظيم الحدث. According to Jason, the current Palestinian delegation is the most important participating delegation in history, as our athletes will compete in 17 competitions, including football, beach volleyball, and esports, which hits a record high in Palestine's Asian Games participation history.